السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة عالم بشرى ام سراج. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شحال هادي ما حطيت لكم شي فيديو، هادي واقيلا دابا مع الشهر ولا قريبه شهر ما نزلت حتى شي فيديو. لحقاش انا يعني كيف ما كتعرفوا، كما شفتوا في الفيديوهات الاخيرة ديالي، من الاخيرة ديالي اللي نزلت لكم، انني تنقلت، يعني ما بقيتش بن سليمان، جيت مدينة العرائش. المهم طولت حيتاش نتوما كتعرفوا الرحيل يعني وما عنديش الويفي صراحه. لحد الان باقي ما عندي لا ويفي لا والو، باقي ما دخلتوشي، بقى كنت مشطونه مع الدار وديكشي وصافي. واليوم كتاب نعدل هذا الفيديو نصور لكم. قلت اول حاجة غنبدا بها هي مدينه، يعني نصور لكم المدينة اللي انا جيت ليها، هي مدينة العرائش، ونبدا لكم باجمل مكان اللي هو اصلا قريب ليلي، اللي هو البحر. كيف ما كتشوفوا، يعني كاين اجمل من البحر ما كاينش طبعا صراحه، خصوصا يعني عشاق البحر بحالي انا كيجيني اجمل موضع هو البحر. يعني انسان نظره في البحر كتساوي الدنيا وما فيها. ايوا صافي، المهم غنوريكم البحر اليوم وغنوريكم بعض الحاجات اللي شفتها اللي قبيحة صراحة وما عجبتنيش هنا في العرائش، اللي كنت غير كنسمع عليها وشفتها. يعني المهم بقاو مع هذا الفيديو، كملوا حتى النهاية وفرجه ممتعة. كتشوفوا ديك الحميمات راهم ما كيكونوا كثار، اليوم قلالين، كتكون هاد الساحة عامرة بالحمام، بحال شكل ديك الموطع الحمام اللي كيكون في كازا، كتكون عامرة. في العشية ما كيبقاوش هنا، في العشية كاملين كيمشيو للمرسى حيت هنا كيكونوا اللعاب. دابا نعمل لكم كيفاش كيكون في العشية هنايا. هاد النوع تاع الطيور هذا. الا وصلت حداهم يقدروا يطيروا. انا بعدت غير شوية، ماشي بعيدة منهم، ولكن المهم. وانا نقرب ليهم نشوفوا واش يبقاو ولا لا. انا كنقرب ليهم، كنقرب ليهم، كنقرب ليهم، ما كيبقاوش، كيخافوا مساكن. شوف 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 شوف، سرشتو مساكن. هنا كيكونوا هنايا الالعاب في العشية. هنا كيكونوا كيلعبوا ليا الكره، هذاك الملعب، وهذوك اللي راه فين كانوا اللعب زولوهم، واقيلا بداو كيزولوهم على حسب. صافي دابا ان شاء الله دابا الشتوى، دابا غنمشيو للبحر. باش انا سبق لي عندي فيديو في البحر، بحر في العشية، ولكن كيكون عامر. دابا الصراحة منظر رائع، ثاني نجلس فيه يعمل رياضة. هاد الطريق هادي كطلع، يعني كطلعني من المدينة، كنطلعو منها. دابا نوريكم الفرق بين الصباح والعشيه. هانتوما كتشوفوا بحر هادئ جدا، في العشية كيكونوا مواجد تبارك الله ما شاء الله. من هنا كيجوزوا بطوط ملي كيكونوا خارجين، كيجيو من هنا من المون، كيجيو من هنا. بحر غزال. دابا نوريكم الفرق ديالو بين الصباح ودابا في العشية. في الصباح دابا. انا ما جيت من تما. هذيك راهما زورق، هذوك قهاوي، المنظر ديالهم ملي كتجلس فيهم كتشوف البحر رائع. بحال كاين واحد القهاوي اخرين دابا ان شاء الله ربي نديكم ليلو في ديك الجهة هادي، كنطلعوا من تما. هذوك جاو على البحر نيشان، المنظر ديالهم رائع. انا غنمشي معاكم، مادام بوحدي كنخلف شوية دغيا. دابا المهم وريتكم غير الايجابيات د هذا الموضع، ولكن للاسف الشديد الناس ما كيحافظوش على جمالية الحاجة اللي عطاهم سيدي ربي، هو هذا البحر الجميل للانسان. يعني على الاقل غير اذا تعصب ولا المهم الحياة وداكشي، الرياضة، اي حاجة، يجي يعني يجلس هنا ويشم الهواء نقي والحجار. ولكن للاسف الشديد انا غنوريكم واحد الحاجة، هو هذا شكون يعجبو هذا المنظر ولو في التليفون. هذا كيف ما كتشوفوه دابا، نتوما كتشوفوه في التليفون، حنا كنشوفوه كنعيشوه في الواقع هنايا في مدينة العرائش. شنو نقول لك، الدنيا كاملة هيدا. انا نتوما غطلعوا معايا، غطلعوا معايا من فوق هنا. يعني كاين جمالية، ولكن يعني كيغلب عليها طابعه الازبال. ها هما كيف ما كتشوفوا، الدنيا تبارك الله يعني تيساع، وكانوا الناس يحافظوا عليها. وحتى طبعا البلدية خصها تشوف من حال هذه المدينة شوية. هذيك الطريق بيدا يمكن الانسان يهبط من فيها. انا علاش بغيت نصور لكم دابا في الصباح، خرجت الصباح حيت الدنيا خاوية ما عنقاش يعني هبط التليفون. يعني انسان ما كيبغيوش الناس، يعني عادي شي واحد يصور وديك الشيء كتبقى معذبة، ما انت تصور ما انت. هاي شوفوا معايا على منظر، شوف كاين اروع من هذا المنظر، هذا كاين اجمل من هذا المنظر. كاين اللي كيكونوا الناس كيصطادوا تما جالسين، كيكونوا كيصطادوا. شوفوا معايا، شفتوا الزبل دابا هنا ما كاينش شي زبل. زيدوا انا غنوريكم. والارض محفره بزاف هنايا، كيصلحوا ما عرفتش شنو غيعملوا، واش الطريق يعاودوا الطريق. المهم هنايا كيصلحوا. شوفوا الارض، شوفوا الارض كيف هي. شوفوني شوف تبارك الله. انا كيحمقني نجي ونبقى نشوف نطالم هنايا. شوفوا المواجي كيف كيضربوا. شوف المهم انا غنحاول نوصل حتى فوق، حتى فوق شوية. ترى خاوية في العشية كتكون عامرة بزاف، الناس كاملين كيخرجوا يشموا الهواء نقي. كتشوفوا البحر اليوم الهواء مسحب. ها واحد راجل كيصاد. شفتوا ديك الراجل كيشطح، شفتوا تبارك الله المواجي قداش. شوفوا معايا واحد الحاجة هنايا، شوفوا هذا الطريق، هاد الطريق ماشي بحسابكم غير كيف ما كتبان لكم، هذه حقا الطريق طالعه هايده، الطريق طالعه هايده. يعني الا كنتي كيزه مثلا بكوتشي بالعايل، يعني ممكن يتقلب لك، ممكن هذه الطريق طالعه شي نهار غتزيد تطلع، ما نعرف غادريب ولا ما عرفناش. الله يستر يا ربي ويحفظنا وصافي. عليه صافي. المهم انا وصلت معكم غير تان هنا، دابا غنرجع. يعني دابا ان شاء الله بنصور لكم اماكن اخرى ان شاء الله يا ربي. انا المهم هنا اليوم عملتكم غير جولة، اول فيديو بغيت نوريكم المدينة، يعني بغيت نوريكم شي فيديو يعني من عندي، يعني ديالي، بغيت نشارك معكم المدينة اللي جيت ليلة. صافي وهنا انا راجعه تبارك الله، خرجت شميشه. انا كنت كنقول ما نعرف الجو بحال الشتا، الله يرحمنا يا ربي. هذه هنايا كيصلحوا هذا، انا جيت جبرته موقف بحق واقيلا دابا غيكملوا عليه شي حاجة تبع المون. كاينين اصلاحات من داخل كما كتسمعوا الصوت، كاين اصلاحات. ها هو شنو غيكون هنا، هادو ما هنايا مطاعم اللي حدا يعني المرسى، اللي كيبغي يتغدى كيجي كيختار الحوت اللي خصو داكشي كيتغدى بحال اي مطعم، بحال في الرينكون يعني في ماتيل وداكشي. هاد الموضع هذا كان عامر بالزبل، هم كيخويوه كما كتشوفوا، يعني ما هذا كان عامر. هنا هذه هي المرسى، هذه هي المرسى. هنايا هذا الموضع هذا فيه يعني العمالة، فيه الإدارة الجمارك، هادشي خاصة بالصيد وداكشي. هذاك رافعين تما الهلال الأحمر، هذه هي العمالة الظهر ديالها كبيرة، هي يقدر يكون في جهة أخرى، جهة اللورية ديالها شي حاجة أخرى عليها بانت لي كبيرة. صافي هنايا هي العمالة الباب ديالها. هذا الرومبوان، هنايا المقاطعة وكل شيء. هذه المديرية النقل اللوجستيك. هذا الرومبوان. هذا الموطع هنايا صراحة نقي، وهنايا كل نهار يعني كتشطاب على حساب علاش، حيت حدا العمالة وحدا المندوبية الإقليمية وحدا كلشي. كما كتشوفوا كاين اماكن الزبل، غير يا ربي يسمح لهاد الناس وصافي. دابا كتشوفوا هاد الزبل هنا، دابا كتشوفوا هذا موطعو كنجبروا والله العظيم الا كنجيو نجيبو الزبل كنجبروا الزبل مسيب هنا ولا هنا، وهو راه هو مطعو حاشاكم بعدا. وهنا كيف ما كتشوفوا دخلت لكم هذا المقطع في الفيديو باش تشوفوا الموضع كيف كيكون في العشية، كيكون عامر تبارك الله، والالعاب اللي صغارين، طوموبيلات اللي كيتكراو، المهم كلشي كيكون عامر، يعني كورنيش عامر، كلشي عامر. العيال صغارين كيلعبوا، الناس جالسين كيخلفوا جالسين وصافي. كان هذا هو الموضوع، بغيت غير نوريكم انه كيفاش كيكون عامر يعني في العشية، يعني فرق كبير بين الصباح والعشيه طبعا. صافي كنكونوا هنا وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم طبعا ما تنسونيش باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم، وشاركوا هذا الفيديو مع اهل والاصحاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديوهات اخرين، على الله يكونوا في اقرب وقت ممكن. المهم الحاجة الوحيدة اللي كنتمنى هو ان الناس يربيو ولادهم من الصغر انهم ما يسيبوش الزبل، يعني واخا يشوفوا الزبل مشتت في الزنقة يحاولوا ما امكن يعلموهم انهم يعني يوضعوه في المكان المخصص ليه. وشكرا على المشاهدة، والسلام عليكم، في امان الله، bye bye.